سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر الله أكبر. سبحان ربي الأعلى ولي وبحمده. العافية. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا من له الدنيا والآخرة ارحم من ليس له الدنيا والآخرة. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. بسم الله الحمد وبالله. لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.